غيابي مطالك طالبينا، وعودي بحقوقك طالبينا. طالبينا. ولك ما بتذكري لما اللي كنا طالبينا على مقعد صغير من خشب. ايوه. هلا شو بدنا نغني؟ هات لشوف. شايل حبك بعيوني ترا لا لا، وعلى قلبي بتموني. ايوه. ما فيني عيش بدونك ولا فيك تعيش بدوني، انا الله والله وما شاء الله، ما في بحالك والله، وانا عمري بحالك اتحلى، لما بضمك عصديري يا حنون شو بحس الدنيا صغيرة، حاسس حالي ملكت الكون وما في بالعالم غيري. ابو ليلى الورد لك يا حبيبي، يا حبيبي يا حسون، احلى شيء بالدنيا الصداقة، وقت بتلاقي ناس طيبة. على فكرة حسين من اطيب الناس يا حبيبي يلي ببساطته وطيبته الله ورضا امه. هلا كنا عم نحكي مع والدته على التليفون، هي الغالية، دعواتها الغالية اللي عم يا حياتي، مشان هيك الله عم يوفقه، مشان هيك الله بهالمحبه الكبيرة، يعني ما شاء الله ما شاء الله خلاه يوصل لكل هالناس وهالمحبين. وانت ما في اغلى منك بالدنيا، وانت شخص محب ونجم من اللي نحن بنشوف حالنا فيهم، وانت اخ بكل معنى الكلمة ومحب، وما بعرف شو بدي احكي عنك يعني. يا حبيبي انت ما بس رفيق، اخ كبير وعزيز وغالي على القلب كثير. لك دخيل قلبك. طبعا مثل ما كنت عم تقول يعني انت يعني اللي كمان نحن العيلة كلها بتحبك يعني. ايه فعلا، الحجة والحجة وابو جبير وعلي الزير علي وحسن وعمار، كلهم بيحبوك. انت شخص يعني فيني اقول لك انت من العيلة. اي والله، والله من العيلة والله، وهدول اهلنا ويعني غاليين. يا حبيب روحي انت. تعال نعطيهم موال هيك نقفل فيه عن المحبة، عن العيلة، عن شو. هات لنشوف شو، او عتابه او شو جاي على بالك. شو حابب اغني لك؟ شيء موال عتابه شو؟ هات لنشوف. هيك بما انه احنا واقفين عند هيك الجو الحلو، بدي اقول لك يلي بحور المحبة قطع طين. نعم. يلي بحور المحبة قطع طين، صار القلب عبعدك قطع طين. يا ولي. يلي بحور المحبة قطع طين، صار القلب عبعدك قطع طين، لك عيون تشوف عشفافك ولد قطع طين استوى ع امه والقطف طاب. يا ويلي. لك حبيبي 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 يا حسون، يا حبيبي يا حبيبي، دورت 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 وشرفت حبيبي عيونك، حبيبي عيونك، جيتك غالية وانت اغلى، انت اغلى، وانبسطنا وان شاء الله هيك دائما. هلا بنجاحات جديدة اللي كنا عم نحكي عن المهرجان الكبير اللي عملته هلا ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي عيونك يخلي لي اياك. قديش كان تعداد الجمهور؟ والله كبير الحمد لله، يعني هلا المحبة الكبيرة الحمد لله، كتر خير الله، هذا رضا من الله والوالدين الحمد لله. ومثل ما بتعرف يعني الواحد اليوم هالمحبة الكبيرة لازم يحافظ عليها. أكيد أكيد. إن شاء الله يا رب نقدر هيك نحافظ على المحبة وعلى الثقة اللي عطونا إياها الناس. يا رب. أنا رح أقول شغلة مفاجأة للجمهور، غنية رح تكسر الدنيا. هلا سمعني اياها، غنيته الجديدة. يا حبيبي انا بوعدكم اكثر من ضمك عصديري واكثر من كل الاغاني الضخمة اللي عملت هذا النجاح الكبير. يعني ما بعرف بدي اقول له لابو ليلى، جمالك ما بيخلص، ما بيقل ما بينقص، انا عطرك بتنفس، انت وبس يلي بحس بحبك، انت وبس كرمالك روحي بترخص. ايوه وحياة الحب اللي بحبه لعينيك، كل ما هالقلب دق بفكر فيك، حن وبشتاق للمسة ايديك، كتر الجمال بيخوفنا عليك. موالة، بتعرف الموالة؟ تبدا فيها بموال كثير حلو. موالة شو بدنا نقول لك موالة هذا؟ مطلع شو كان هي؟ هي جمالك ما كان إلا موال، كان الدخول الحلو، الموسيقى التركية اللي بحبها كثير أنا طبعا. الحمد لله نجحنا الحمد لله بهاللون الحلو يعني style جديد. okay. قدمته بطريقة جميلة يعني وحنونه. ايه شيء شعبي مع الحنونه. ايه يعني فاجأت العالم حسين عم يغني بهاللون الجديد، بس الحمد لله نجحنا فيه. وانا كان عندي ثقة بهالاغنيه. كنت بامريكا وقت صنعنا هالاغنية، الملحن والكاتب والشباب بتعرف اللي معي. ف هي الحان المايسترو طلال الدعو، كلمات حياة ازبر، توزيع فادي جيجي. فوقتها نقفل لهم هيك بشي شغله هات نشوف نودع الشباب فيها. ما في يكون لغيرك، ما في وعد حبك بجنون روحي انت هي يا روحي، سحر عيونك مش مارق علي، انت انا وخلصت الخبرية، جمالك ما بيخلص ما بيقل ما بينقص، انا عطرك بتنفس، انت وبس يلي بحس بحبك، انت وبس كرمالك روحي بترخص. يا روحي يا روحي، الله الله الله، يسعد اوقاتكم ونورت. يا حبيب قلبي، يا حبيب قلبي الغالي العزيز، يا حبيبي يا حسون، ان شاء الله بتضل.